ये बना लेने से भी भेज देना, जिनकी की यादें होती हैं। وإن لكم وليا أعظم منهم وهو الله سبحانه وتعالى منعنا من شيء ولكن أعطانا النبي فقال بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. من هو الذي ينصر؟ خير من ينصر الله عز وجل، فهو خير الناصرين وأعظم الناصرين وأقدرهم الله عز وجل كما قال الله عز وجل إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن الذي ينصركم من بعده لا أحد. فلذلك من أحسن ما يكون في هذا الموضع ولله مولاكم وهو خير الناصرين أي خير من ينصر. لكن كن عبدا لله، كن عبدا صادقا لله، نفذ أوامر الله، نفذ أوامر الله. ربنا سبحانه وتعالى بين في آيات ستأتي إن شاء الله أن بعض المسلمين لما اختلفوا ونزل بعضهم من الجبل والباقون بقوا، ربنا سبحانه وتعالى هزمهم. وربنا سبحانه وتعالى قال في آيات كثيرة لا تختلفوا وخاص في الجهاد إذا بين لنا أننا اختلفنا نفسا نكون فاسدين فلنبتعد عن المعاصي واتقينا الله عز وجل واتخذنا أوامره واجتنبنا النواهيه واعملنا العدة بقدر ما نستطيع. بعد ذلك ربنا سبحانه وتعالى يكون معنا ناصرا. ولذلك المسلمون لما انتصروا في بداية أحد ثم انهزموا بعد ذلك وذبح الرسول عليه الصلاة والسلام نادى أبو سفيان قال قائد الملك أبو سفيان فنادى يقول اعلوا هدى. ماذا قال الرسول عليه الصلاة والسلام؟ قال قولوا لهم الله أعلى وأذل، الله أعلى وأذل. ولله رب الرسول عليه الصلاة والسلام قال الله مولانا ولا مولى لكم، الله مولانا ولا مولى لكم. بعد الإخوان على الإخوان أن نعيد العدة بإذن الله دائما وأن نكون صالحين. إذا كنا صالحين إما أنك تموت وتذهب إلى الجنة وإما أن تقاتل عدوك وتنتصر عليه. هذا هو الذي نستطيع أن نتوقف عنده وفوائد الآية. والله إن شاء الله يا عبد العزيز الآن يذكرنا ما قرأناه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فغفر الله ولشيخه ولجميع الحاضرين. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. قدر الله هذه الآية في النداء، والتفسير بالنداء يدل على العناية بما سيوجه للمخاطب، وذلك لأن النداء يفيد التنبيه ولا ينبه الإنسان إلا لشيء مهتم به. فإذا وجه الله الخطاب أو إذا قدر الخطاب بالنداء فهو دليل على العناية به لأهل الجدل. ثم وجه إلى العباد باسم الإيمان يا أيها الذين آمنوا. والغرض من ذلك هو أولا الإغراء والتشجيع على قبول ما يلقى، لأن الإيمان هو الذي يحمل الإنسان على قبول ما أمر الله به وعلى ترك ما نهى الله عنه. ولهذا قال ابن مسعود رضي الله عنه إذا قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا
تمت فإما خير تؤمر به وإما شر تنهى عنه. ويزيد أيضا فائدة ثانية، وهي أن قبول المشهور من مقتضيات الإيمان، كما أنك لو وجهت إلى شخص كريم وقلت له يا أيها الكريم أعط الفقير وأعني المحتاج، فهو يدل على أن إعطاء الفقير وإعانة المحتاج من مقتضى كرمه. إذا قبول ما يأتي بعد هذا الخطاب يكون من مقتضى الإيمان. الفائدة الثالثة أو الغرض الثالث أن عدم قبوله نقص في الإيمان، لأنه إذا وجه الخطاب إلى إنسان بلفظ الإيمان ولكن لم يمتثل فهذا نقص في إيمانه، لأن ما يأتي بعد النداء يا أيها الذين آمنوا إما مأمور به أو منهي عنه أو مخبر به، فترك المأمور به نقص في الإيمان، والوقوع في المحظور نقص في الإيمان، والتكليف بالقدر نقص في الإيمان. استمع إلى هذا الخبر من الله عز وجل، خبر من العليم بكل شيء سبحانه وتعالى. إن تطيعوا الذين كفروا إن هنا شرطية، وفعل الشرط تطيعه مجزوم بحذف النون والواو فاعل والواو فاعل لأنه من الأفعال الخمسة. أما جواب الشرط فهو قوله يرجوكم وهو مجزوم بحذف النون والواو فاعل. قوله يا أيها الذين آمنوا تطيعوا الذين كفروا، إذا هناك أمر موجه من الكفار إلى المؤمنين، لأن الطاعة تقابل الأمر، أو نهي موجه من الكافرين إلى المؤمنين يأمرونهم بالفحشاء وينهونهم عن المعروف، فإن أطعتموهم في ذلك فالجواب يردوكم على أعقابكم. وقوله تطيعوا الذين كفروا عامة تشمل اليهود والنصارى والمشركين والملاحدة الذين ليس لهم دين ولا يتعبدون بشيء. أي واحد من الكفرة إذا أمرك بشيء فأطعته فإنه يردك على أعقابك فتنقلب خاسرا. وقوله تطيعوا الذين كفروا أي فيما يتعبد بالله. أما في المسائل الأخرى كمسائل الصناعة مثلا فإنه لا يدخل في الآية بلا شك. ولو أن مهندسا من الكفار أمرك أن تصنع كذا لتكون النتيجة كذا فإنه لا يدخل في الآية، إنما يدخل به ما يكون على سبيل التعبد، كأن يأمرك بالفحشاء مثل شرب الخمر والسرقة وسوء الأخلاق، أو ينهاك عن المعروف، ينهاك عن الصلاة، أو ينهاك عن الإخلاص لله وما أشبه ذلك. أعقابكم، الأعقاب جمع عقب وهو مؤخرة القدم ويقال له العقوب يعني يجعلونكم تمشون على الخلق. खैरियत से है मुफ्ती साहब, माफ़ करना मैं सो रहा था, उसके बाद मैंने इंटरनेट ऑफ़ कर दिया, आपका मैसेज देखा नहीं, बहुत माफ़ी चाहता हूँ आपसे। कैसे हैं आप? अच्छा, अभी क्या वक्त हो रहा है वहाँ पर? ولهذا يقال انقلب في فراشه من الجنب الأيمن إلى الجنب الأيسر. إذا هناك تحول من حال إلى أخرى إذا وضعنا هؤلاء الكفار. सहरी फजर सब हो गया? هذه حال من الواو في قوله فتنقلب फजर हो गया? أي تكون في خسارة بعد أن كنتم في رزق، لأن الإيمان رزق كما قال تعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر. अच्छी बात है। आपसे कब बात हो सकती है? फारिग वक्त में, जब आप कोई काम कर रहे हैं ना कर रहे हों और الذين اتصفوا بهذه الصفات الأربع هم الرابحون، ومن خلافهم فهو قاسم أقربهم. وهذه الحكمة أن الله أحسن بالأصل في عليه، لأن الأمر هو خزائن الأعمال، وإذا لم يكن الإنسان بهذه الصفات الأربع خسر عنه 12 बजे तक का। وكان أمره خسارة. فتقبل الخاسرين لأنهم تحولتم من الإسلام إلى الكفر. وفي آية أخرى سبقت يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين